Yeah. هالايام حتى شغل ماكو. وينك الشغل؟ هي كلها قاعدة. ماكو، ادور على شغل ماكو. اقول لك شنو اخبار كرار؟ ماكو، ما شو ما شفته. والله ما ادري اقول لك، كرار ما عاجبني هالايام، ليش ما نشرب شاينا ونمر عليه؟ يلا عادي. يلا خلينا نشرب شاينا اخوي ونمر شاينا عليه. ونروح عليه. شاينا. اقول لك جبار ما نخابره نشوفه وين كرار. اخوي خلينا نخابره. الو، شلونك كرار؟ شلون صحتك؟ الله يسلمك. وين انت؟ على الشارع؟ يلا احنا جايينك ان شاء الله. يلا هلا بيك هلا. خويا كرار جاي يتمشى على الشارع. ماشي. هسه قال تلقوني منتظركم على الشارع. يلا نروح له. يلا. يا كروري. اهلا اخوي ابو جبار، بعد قلبي. اهلا، شلونكم؟ شنو التاخير هذا اخواني؟ شو نسوي؟ غير طريق وش اسمه؟ والله مشتول هنا صار ساعة. يلا ان شاء الله. يلا الله كريم. يلا، أهلاً وسهلاً نروح بكم. للجازينو. يا اهلا وسهلا بكم. لا زمن يرجع، لا زمن يرجع ولا صاحب يدوم. أرد أصيح بصوت يا ناس اسمعوني، من ورا أصحابي ترى صبا عيوني. ماكو صاحب، ماكو صاحب، ماكو صاحب، ليش لو خابت ظنوني. ما صاحب بعد يا صعب تدوم، طعنك بظهرك صديقك من تقوم. ما صاحب بعد يا صعب تدوم، طعنك بظهرك صديقك من تقوم. هاي ناسي، هاي ناسي، هاي ناس شلون يا ناس افهموني. أرد أصيح بصوت يا ناس اسمعوني. اي جبار شلونك؟ مالونك؟ والله شو أخبارك؟ الحمد لله على الله عايشين. شنو دوامك شلونه؟ والله مدبرينها على الله. الاوضاع غاد شلونها؟ والله الحمد لله ماكو شيء. الحمد لله. قل لك كرار شنو ايش بيك؟ كرار كرار هاي شنو أخوي. بيك؟ شنو ايش بيك؟ ويانا انت علينا؟ والله الايام اخواني ضايج، اكو واحد يطلبني فلوس مضايقني كلش، وانا اقول لا شغل لا عمل، قاعد صديق او كذي محتار كلش يعني. صديق كذي. ليش غير تقول لنا احنا غير تقول اخوانك؟ لنا احنا اخوانك. اخي زحمة. شنو زحمة خب ما- اخوانك احنا؟ خب ما يطلبك هواي هذا. لا 50,000 بسيطات. سهلات يا معود. صدق كذي. يا شايل فلوس يا صدق كذي ذني. اذا ما نوقف لاخونا المن نوقف ما أنا تقول لي. المن نوقف. احنا هم ترى هم قاعدين بدون شغل هالايام، بس ما يصير. نقدر عليه. لازم ما نقصر نوقف وياك. لك. ها. الله يوديك، الله يخليك. ذني صدق كذي اخوانك احنا. ممنون منكم انا. اخونا انت بعد لازم الله نوقف يستر لك. عليك. اخونا. الله مشكورين. يلا اهلا وسهلا. الله وياك حبيبي. أهلاً وسهلاً. صدق خطيه والله. اي والله. هذا القاعد بدون شغل شو يسوي يعني؟ اللعب بيلعب مطلوب وهاي منين يجي؟ ما يخالف اخونا. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك عيون حمزة؟ حبيبي جابر. عزيزي. يا قلبي شلونكم؟ استريح استريح. شلونك؟ والله يديكم استريح. الله بالخير. الله بالخير والعافية. الله بالخير والعافية. شلونك؟ شلونك؟ الله يخليكم مشتاقين، شو اخباركم؟ والله الحمد لله. شكو ماكو؟ والله صافية الحمد لله. وضعك امورك؟ والله ان شاء الله خير. عصير عصير يا ولد. جيب لنا العصير. الجو حار. جال شوية. بشر فلوسك سددتهن للولد؟ لا. والله الحمد لله والشكر. الحمد لله والشكر. والله رحم الله والديك خالد. الله يوديك. حضرك بيوم العرس. تتحاضر. مشكور. ايه شكو ماكو بعد كرار؟ والله ماكو شيء، سلامتك. شوية الاوضاع تعبانة. خير. شكو خير؟ والله عندي مريض يعني، ولا شغل لا عمل لا فلوس، محتار بيه شلون ما اعرف. صديق شنو؟ بعد اذا انتم تقدرون تدبرون لي مصرف اليه تسوون فضل والله. والله احنا ما نقول لك لا، ونقدر دائما واقفين لك انت اخونا، يعني لازم نساعدك وهذا واجبنا يعني. والله تدلل والله. صدق شنو قاعد شايل فلوس يا ولد؟ انا جاي ازحمكم. لا عم اخوانك، شنو السالفة؟ صديق شنو؟ والله أجل. الله يخليك. انت عندك مريض ما نوقف لك، بعد شو وقت نوقف لك؟ صح وين ما انت راضي. والله أجل. اي شيء تحتاجه احنا أي شيء اخوانك. تحتاجه. اخواني الله يستر. ولا هو رحم الله اجل. حالتنا هم ما تساعد هاي، بس نقدر عليه ما نقصر ان شاء الله. بس بعد ما تقول. انت حاول توكل، اخذ مريضك هم يلا. مريضك اخذ ما بقى دكتور وقت. زين. اي والله الله يخليكم. يلا بعد ما محتاج شيء؟ ما محتاج شيء. تحتاج مثلا نجي وياك. الله يخليكم. في امان الله. بالسلامة. خطيئة هذا بس المصايب. ما عنده وين يروح. يلا الله يكون بعونه. الله يكون بعونه. اقول لك يا جبار دقايق كرار من البارحة يعطينا رفض، ايش بيه؟ اقول لك حتى انا من البارحة ادق عليه هم يرفضني، شنو سالفتي؟ هو انا حتى بالنسبة لي الايام ما عاجبني وضعه، موش يعني مو الاولي. يعني لازم- بس من يحتاج فلوس يحتاج شيء يجي علينا. يا هاي ما يخالف، احنا اخوانه، بس وضعه مو الاولي، ما عاجبني، لازم اكو شيء. يلا هو هذا حال الدنيا. يلا. كافي يا قلب صدق اذيتني، انت والدنيا ايش كثر غثيتني. كافي يا قلب صدق اذيتني، انت والدنيا ايش كثر غثيتني. هاي ناس بلا ضمير، وانت يا قلبي فقير. هاي ناس بلا ضمير، وانت يا قلبي فقير. تبكي منهم لا بكيتني، تبكي منهم لا بكيتني. كافي يا قلب دعوف لخانك، طيب انت ويخسر المصانك. كافي يا قلب دعوف لخانك، طيب انت ويخسر المصانك. انت وين وهم وين، هاي ناس بلا يدين. انت وين وهم وين، هاي ناس بلا يدين. انت تعرف زين ما يفيدونك، وعلي بس تندار ويغدرونك. انت تعرف زين ما يفيدونك، وعلي بس تندار ويغدرونك.